ابدأ بايه؟ يعني السندوتش ده مش ببلاش؟ ها هتاكلوا ايه؟ ولا اقول لكم هجيب منه احسن. خليكم شاطرين واطلبوا اللي انتوا عايزينه. فين وفين لما ابوكوا بيخرجنا؟ ماشي يا ماما. انا عرفت هاكل ايه. في اكله كده نازله اسمها الشموب، هجربها. وانت هتاكلوا ايه بقى؟ هاكل زيك يا بابا. وانا كمان يا بابا زيك. وانت يا لولو هتاكل ايه؟ لا انا شبعان، لما مش عايز. براحتك يا لولو. مش هتاكلي يا ماما وانت مش كنت جعانه؟ ما اكيد بابا هيجيب لي، هو عارف انا بحب ايه، بس انا بحب اتدلع كده عليه شويه. يلا يا بنات بقى كله، انا جبت الشملوخ بتلات انواع، بالفراخ واللحمه والكريسبي. الله الله الله، شوف الراجل مصدق ما يجيبليش ازاي، اهم حاجه عنده عياله. ماشي. ايه تعالي ده يا بابا، اصله كبير قوي. عينيا مكه، ده شكله جامد قوي. يا ده ملظلظ زي مكه وجميل. الله. استني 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 استني. جديده بيقرمش قوي يا بابا. والله انت خسرانه يا لولو، ده غرقان جبنه موتزاريلا وجبنه شيدر، مش عارف انت مش عايزه تاكل ليه. يا ريت تجيبنا هنا يا بابا كل يوم. الشمروخ بتاعك شكله جامد يا دودو، ممكن ادوق؟ خدي ادوقي ده، اديني ادوق الشمروخ ده. الله جامد. الشمروخ ده طلع جامد قوي، والله فاتك كتير يا لولو، اهو مغسل ايدي بقى. يعني كلكم كلتوا وشبعتوا وانا قاعده بكلم في نفسي كده. طب ماشي. الله لا وريك عالدنيا. ايوه نزلها عندي هنا برضه. ابدأ بايه؟ ابدأ بالتنين؟ لا بس ده قديم، انا ابدأ بالترند اللي كانوا عمالين يغزوني بيه. لو شكله غريب كده، لا وبيقرمش. بسم الله. اوعى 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 اوعى، لو في حبة البركة. الله جامد. ما انت طلعتي جعانه اهو يا ماما، ما طلبتيش ليه؟ ده ابوكي عزم عليا مره واحده يا مكه وما كلنهاش، وسيبيني بقى اكل الشمروخ الجميل اللي مليان الموتزاريلا والشيدر ده. لا وكمان ايه ده، تورتيلا متحمره بخلطه سريه. يا وعدي عليا لو عجبان بموت فيها. يلا ايه ده، والمطعم مزيك الحاجات دي هديه ولا ايه؟ اسمه كرم الشمس. ايوه اكل انا بقى وشوف الحاجات الحلوه دي عندك يا حبيبي. انت بتاكل ايه؟ ده المطعم نزل لي الحاجات دي هديه علشان شافني ما باكلش، اصل في ناس ما عبرتنيش. ليه يا لولو؟ انا حبيبي غير كده، انا عزمت عليكي وانت ما رضيتيش. قالوا بقى الساندوتش الجامد ده معلش يا لولو. انت شكلك كده ايه؟ طالبه ميكس يا لولو ده ولا ايه؟ اوه كله جبن يا لولو. على فكره السندوتش ده قنبله وانا اللي كنت طالباه. كنت طالباه؟ يعني السندوتش ده مش ببلاش؟ ببلاش ايه يا بابا؟ ده ماما اخذت الفلوس من شنطتها. شنطتي؟ شنطتي؟ 2 جنيه؟ 2 جنيه يا لولو؟ اعمل فيك ايه؟ اعمل بطاطس وبانيه عشان تاني مره تبقى تعزم عليا من قلبك.